من كلمات الإمام الحسن العسكري سلام الله عليه في عدم الاشتغال بكثرة الرزق. يقول سلام الله عليه: لا يشغلك رزق مضمون عن عمل مفروض. يعني الله سبحانه وتعالى تكفل برزقك، أنت عندك عمل مستمر به، الله رازقك، يقول هذا لا يشغلك عن عمل مفروض. أي عمل مفروض؟ الصلاة في أول وقتها. ومن الأمور التي ينبه إليها الإمام الحسن العسكري سلام الله عليه في كلماته في صداقة الجاهل. يقول عليه السلام: صديق الجاهل تعب. اللي صادق الجاهل شو يصير به؟ يتعب من عنده، يتعب، يملله. أيضا من الصفات التي يذكرها الإمام الحسن العسكري سلام الله عليه يقول: خصلتان ليس فوقهما شيء، الإيمان بالله ونفع الإخوان. أي خصلتين ليس فوقهما شيء، أن تؤمن بالله تبارك وتعالى وتصدق به، وبعد ونفع الإخوان، تنفع إخوانك، تنفعهم بنصيحة، تنفعهم بكلمة، تنفعهم بموقف، تسأل عنهم، تكون عون إلهم. هذه صفات ليس فوقهما شيء. أيضا من الكلمات المهمة والاجتماعية والمؤثرة للإمام الحسن العسكري، وكثيرا ما هي على الألسن، أنه كيفية وعظ الإخوان، وعظ الناس. يقول سلام الله عليه: من وعظ أخاه سرا فقد زانه، فقد جمله، بيض وجهه. خطأ من أخويا، لكن أنا ما فضحه على القنوات وأنشر غسيله وخلي الناس تلوك بألسنتها، لا، هذا جرم، أي جريمة بحق الإنسان. من وعظ أخاه سرا، يعني بينك وبينه، تقول له يابا هذا ترى خطأ من عنده، المفروض ما تسويه، واضح؟ زينه. ومن وعظه علانية، قدام الناس، قدام المجتمع، فقد شانه، يعني سود وجهه، يعني انتقص من عنده، وهذا ما بأثر. أول شيء ما بنتائج طيبة على الإنسان، ربما تؤدي إلى نتائج سلبية في حياة الإنسان، خلي الإنسان هذا ما يرجع إلى الله سبحانه وتعالى. والسبب هو نصيحتي الجارحة إليه. هذه النصيحة الجارحة بعدت هذا الإنسان عن الله تبارك وتعالى. لابد أن تكون النصيحة طيبة، كما الله سبحانه وتعالى يأمر نبيه بأن ندعو الناس بأي طريقة: ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة، مو الجارحة، مو القبيحة، الحسنة، موعظة لكن حسنة. وجادلهم بالتي هي أحسن، مو الحسنة، لا، الأحسن.